في ينتمي للويل، في ينتمي للويل؟ للويل. للويل، إيه، للويلات. شبهت المنطقة الجغرافية اللي أنا تهجرت منها بالويل. مش بس لأنه هي فيها حروب، فيها حروب وهيك، بس لأنه ما بعرف كثير عنها، فما بعرف شو بدي سميها. okay. فقلت سميتها بالويل. طيب أنت منك جاي من عائلة موسيقية؟ أبدا. بيك؟ لحام؟ تقريبا. بيك لحام؟ يعني ما بذكره لحام، أبي تاجر. تاجر. بس انا وكثير صغير بذكر انه بيقولوا لي مهنته كانت لحام. كانت لحام، بعدين صار تحول فيما بعد لتاجر، طلع لحان هو. ايوه، انا طلعت لحان. الحلو فيك شامي، يعني حلم كل شركة انتاج، انت تكتب وتلحن ولست بحاجة لفرقة موسيقية، لانه انت بس بحاجة لدي جي بيرافقك بالايقاع وبالموسيقى. producer، صحيح. music producer. صحيح. فسر لي اكثر هاي الظاهرة. لما اجيت انا لهون على لبنان وكان عم نحضر لفكرة ال concert. okay. بدي اطلع.